السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا اليوم نرسم معكم رسمة. راح نرسم اليوم أمي، فأنا رسمت لها رسمة، فالحين راح أرسم لأبوي. قبل أسرق أبوي بديت أصلا. السلام عليكم. قبل أبوي أحب الكلام قبل أحبط يعني كيف أسرق. انتو أذكياء. تشو تينكم. تخيلوا رب يكون في صوت، عشان دايما يعني عشان ما يجي صوت. استغفر الله العظيم. والله بعدين أزعل وانتو تقولوا ليش ما صورنا صوت. أنا في هكتور كباكا يا أخي من راد يجي صوت شهادة. طبعا هذا الصوت الحقيقي من نطق صوت، أنا أصلا أركب أصوات. السلام عليكم. وانا دد عني مشوى بطلع سلام يمين غني معي لكن هي يوم. اوكي يلا عادي. واو لازم نسمعين. راح ناخد اسود. نسمعين هذا ليش نحتاج الاسود انه حلو. نحضر وش كده عشان ما يبان ذا. الله أبوي كشخ. طبعا لكم الزفير. الله أكبر. الله عيد جلاتي والما غير عيد جلاتي والما. واو أبوي مز ما شاء الله. ما شاء الله أبوي مز ما شاء الله. ما شاء الله عليه تبارك الله. ما شاء الله مز ما شاء الله. ما شاء الله أبوي. كده إن أبوي غالي، فلازم نسوي كده. تشوم مقلوبة. استغفر الله. واو amazing very much. هذا لأمي بقلب أحمر. أمي بابا قلب أحمر، وماما استغفر بابا قلب أزرق، وماما قلب أحمر. طبعا عليكم من الأصوات. بس المايك عشان يولد أخوي.
طبعا كده وصلنا هذا المقطع، لايك سبسكرايب. شنو أخوي المجال يخرب علي، بسوري مجلس. السلام عليكم. باي. طبعا شو اسمه، هو اسم قناته بالانجلش جودي. اوكي طيب حوريكم هو الحين، بس خلينا ندخل خرجني الصبر. عليكم اخوي يعني ايش اقول له. طبعا هنا ما في نت غير لا غني من جودي او جودي. طبعا صور بالجوال، طبعا هو عنده جوال وايباد. انا ما عندي، اني انا صيدة، انا نوني. باي.